ما دي العداله. انتوا رافضين، انتوا ليه رافضين السلام العادي؟ سؤال، ليه رافضين السلام العادي؟ سؤال، انتوا ليه رافضين السلام العادي؟ ليه رافضين الفيدراليه؟ ليه رافضين ان السودان ده كله اقليم يحكم اقليمه؟ ما هي دي المشكله يا اخوانا، هي مشكله السودان دي بسيطه جدا يا اخوانا. منذ الاستقلال لليله مشكله السودان حتى ثوره اكتوبر 64 نادت بالفيدراليه. 64 ثوره اكتوبر نادت بالفيدراليه، ان السودان ده يحكم بنظام فيدرالي. ما دارين فيدراليه، ليه ما دارين فيدراليه؟ لانه النخبه بتاعت الشمال جو قعدوا في الوسط، جو قعدوا في كردفان، جو قعدوا في دارفور، قعدوا في الشرق، استلموا الاراضي، استلموا الموارد، نهبوا، مسكوا المؤسسات، لقوا الشطر ده بيحلبوا بيرضى. ما في كلك، ما في كلك عشان نظام فيدرالي. طوالي افصلوا دارفور، افصلوا دارفور، افصلوا الجنوب، افصلوا الشرق. انتوا دارين تحرموا الناس من حقوقهم، تحرموا الناس من حقهم، وتقولوا للناس لا ما تعملوا، ده انفصال يفصل ميتينكم. وانا والله لما اسمع زول يقول انفصال شفت شعر راسي ده كله بقوم. منو يفصل منه؟ هو جداد الخلا بيطروا جداد الحله؟ اوي انتوا جيتوا السودان نادي 200 عشان تفصلوا، انتم منو قادوا؟ تفصلوا شنو؟ تفصل ميتينكم قادوا. تفصلوا انتوا شنو شابكين انفصال ودارفور تنفصل؟ دارفور يا اخي انت دارفور انت قدره؟ انت لما تجيب اسم دارفور في خشمك تتوضا يا زولي، دارفور دي ما قدرت ولا في زول قال مشروع انفصال. يبقى العمله عندكم في بورسودان حلال ونحن ما يكون عندنا بنك. الجواز عندك في بورسودان حلال ونحن ما يكون عندنا جواز. المدارس عندك هناك حلال وهنا ما تكون حلال. طيب انتوا ليه منعتوا الناس امتحان الشهاده السودانيه؟ ليه غيرتوا العمله؟ ليه منعتوا الناس الحقوق والواجبات؟ ليه عملتوا قانون وجوه غريبه؟ ويجي يقول لك والله انتوا دايرين تفصلوا دارفور، نحن الراجل الداري يفصل دارفور اللي يجينا، ابقى راجل تعال افصل دارفور انت عشان نفصل نفس الميتين ذاته. انا بقولها بصريح العباره، انت داير تنفصل تعال حد تقول انت منو؟ انت تعال حد تقول انا فلان ابن فلان بمثل فلان فلان، نحن دايرين نفصل اقليمنا. والله تكون ريحتونا ذاته، والله تكون ريحتونا ذاته. خلينا نتكلم المنطق يعني انتوا فصلتوا الجنوب، الجنوب كعب، النيل الازرق تفصلوه كعب، دارفور كعبه، كردفان كعبه، ناس الشرق كعبين. طيب الكويس منه؟ طيب اذا كان السودان طلعت منه الشرق بحضارته دي كلها، البيئه ده كلهم طلعتهم برا، طلعت دارفور برا، طلعت الجنوب فصلته برا، طلعت الجنوب كردفان. طيب السودان فضل فيهم مين؟ فضل فيه بقايا الباش بزوق وما بعرف الملاقيط الجو مع الاستعمار وجو خاشين مع الفتح التركي والانجليزي، فضل فيهم منو؟ طيب السودان فضل فيهم منو؟ فضل فيهم منو؟ عشان انت لا تجي تفتري على الناس، كل حاجه دايرين تفتروا على الناس، عاملين فيها سياد بلد واصحاب بلد. افصلوا دارفور، افصلوا منو؟ افصلوا منو؟ انت لا طالب انفصال نفسك، انتوا تعالوا قولوا نحن دايرين انفصال. تعالوا انتوا قولوا انتوا نفسكم انتوا تمثلوا، تعالوا انتوا قولوا نحن دايرين انفصال. انا ده بديكم الانفصال، والله تكونوا ريحتونا راحه ذات، تكونوا ريحتوا السودانيين دي ذاتهم من شروركم، لانه شايفين نفسكم احسن ناس، شايفين نفسكم افهم ناس، شايفين نفسكم انتوا بس البشر، ثاني ما في زول. يعني الدوله دي يا تحكموها انتوا يا تفرتقوها. يعني الدوله دي يا تحكموها انتوا، يا ريت انتوا لو يا اخي كده جيب امسك كده، امسك لك اي دوله في العالم كده، خلينا نمسك الامارات دي. الامارات دي مش فيها اسره حاكمه. الناس دي ما بنوا البلد، بنوا البلد، عملوا بنيه تحتيه، عملوا اقتصاد، عملوا تنميه، عملوا خدمات. المواطن الاماراتي ده اي حاجه دايره بالله في البنك، داير تتزوج بديك قروش، عربيه، اقتصاد. المواطن الجواز بتاع الامارات ده جواز نمبر 1 في العالم. امسك قطر دي مش حاكمها اسره، عملوا تنميه، خدمات، بنوا شعوب. انتوا مش حكمتوا السودان دي 70 سنه، عملتوا شنو؟ سؤال، عملتوا شنو؟ يا اخي السودان ده شارع زلط ما فيه، شارع زلط ما فيه، شارع زلط ما فيه. جيب لي شارع زلط وينه؟ بتاع التحدي ده شارع زلط. عليك الله امشي التشهد القريبه دي، شوف الهاي واي كيف، امشوا كينيا القريبه دي شوفوا الشوارع كيف، امشوا اوغندا شوفوا الشوارع كيف، امشوا اثيوبيا شوفوا الشوارع كيف. يا اخي شارع زلط ما عندك، يا اخي البنيه التحتيه ما عندك. الصرف الصحي بتاع الخرطوم ده عملوا الانجليز، عملوا لنا 250,000 نسمه، الان الخرطوم فيها 20 مليون نسمه. يا اخي انتوا شنو شايفين السودان؟ يا ريتكم كان بنيتوا البلد، يا علينا لو انتوا نخبه بنيتوا البلد، حسنتوا الاقتصاد، التعليم، الصحه، الخدمات، يا اخي كان لكم والله مبارك عليكم نحكمونا. عملتوا شنو؟ التنميه، عملتوا شنو؟ سؤال، انا سؤالي لكم، انتوا حكمتوا البلد دي 70 سنه، يا اخي غير العنصريه لا الليله عب وتعرب عب تشادي سوداني عباس انا ما بعرف لا الليله نحن قاعدين نتكلم في عنصريه، غير العنصريه ما عندكم شيء، ده عب، ده اسود، ده عربي، ده جدو العباس. يا اخي بنيتوا بلد، انتوا ما بنيتوا بلد، عملتوا شنو؟ نهبتوا ثروات البلد. يا اخي الانجليز طلعوا خلوا لكم بلد اجمل بلد في العالم. يا اخي شفتوا المستعمرات بتاعت الانجليز؟ شوفوا المستعمره يا اخي، خلوا لكم اي حاجه، سكك حديديه ربطوا لكم البلد، نقل نهري، تعليم خلوا لكم تعليم زي الورد، مستشفيات خلوا لكم مستشفيات زي الورد، خرطوم نظام الصراط اديتوا شوارع وقدام باريس ما بتعرف الكلام ده، خلوا لكم اي حاجه. جيتوا انتوا بعنصريتكم، عنصريين، عنصريه فجاه. ده لا ده من دارفور، لا ده من كردفان، لا ده شايقي، ده جعلي، دمرتوا البلد وعنصريين، عشان كده لا تصلحوا لاداره الدوله.